السلام عليكم يا المتتبعين ديالي، لاباس عليكم؟ ياك بخير؟ كلشي لاباس؟ كي دايرين شويه؟ ها هو الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. المتتبعين ديالي، بلا ما نطول عليكم الفيديو، الفريكسات ديالي تبارك الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. والناس اللي كيسولوني كيقولوا لي اش كتعطيهم، ها المتتبعين ديالي، ها النخاله، ها الريوس ديال الحوت، ها انتم، ها هما. يلا تبارك الله كما قلت لكم، دابا غيكون عندهم شي شهر شهرين تقريبا، شهر ونص تقريبا هكاك اللي غيكون عندهم. ايوا اللهم بارك. ها انتم، ها الخير، اللهم بارك. ها انتم اش كنعطيوهم؟ شتي ها النخاله هو والريوس ديال الحوت. هاد تبارك الله هما كيفاش ولاو، اللهم بارك. اش بان لكم؟ بارك الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. ها هما تبارك الله. ها واحد المشيشه ديالي فين كتلعب. ها هما راه ما خبيت عليكم حتى شي حاجة. واليوم جبت لهم حتى شوية ديال هاد البصله، ها هي هاد البصله هادي حتى هي هادي. دابا راه البصله الخضاريه كاينه دابا في السوق، تبارك الله تقطعوها ليهم وتعطيوها ليهم تبارك الله. حيت انا اول مرة الصراحة نعطيهم هاد الشيء البصله هادو، الصراحة بلا ما نكذب عليكم ما عمرني عطيت لهم شي وصفات، حيت يلاه ديك الساعة سبحان الله العظيم يلاه نيتا يلاه فرخات بين ما صافي مات ليا مسكينه الوالدة ديالي الله يرحمها ويرحم جميع المسلمين يا ربي العالمين. وصافي ما بقاش عندي ديك الساعة ما ديتها فيهم، يلاه كنلوح ليهم الماكلة ديالهم صافي. ما عمرني عطيت لهم زعما شي وصفه ولا شي حاجة الصراحة. ها هي دابا هاد البصله الخضاريه هي قطعتها، غادي نديها لدوك الاخرين حتى هما الكبار. وهادو تبارك الله كما قلت لكم سديت عليهم هنا كياكلوا بوحدهم، باقي كاينه معاهم امهم كاع ما حيدتها، ها هي كاينه معاهم امهم تبارك الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. ها هما شتيو، ها هما فيهم تبارك الله 4 د العتوقات و4 د الفريرج. هاد الكحل راه الفروج، هاد الكحل هذا الفروج، هذا حتى هو، ها هاد جوج هذا وهذا تبارك الله فروج تبارك الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. المهم 4 د الفراج و3 د العتوقات، 4 د العتوقات، 4 د الفراج و4 د العتوقات هكا كنيت. هذه هي الماكلة ديالهم. مرة كنعطيهم هكاك شوية د الزرع كياكلوا بارك الله الزرع، ملي عندهم شي تبارك الله شي 15 يوم كنعطيهم انا الزرع. وكنعطيهم في الاول كنت كنعطيهم داك سميتو داك الدقيق ديال الشعير، الدقيق ديال الشعير سبحان الله العظيم اللي كنت كنعطيهم، كنخلطو بشوية ديال الماء حتى كيتخلط، نعطيه ليهم ياكلوه، نعطيهم الزرع ونعطيهم النخاله ونعطيهم الخبز. مرة كنعطيهم الخبز، راه ماشي ديما، تقريبا واحد المرة في السيمانة، واحد المرة في 15 يوم كنخلط ليهم غير شوية. ها فاش خايفين، ها هو شتو هذا، ها هو عندي لا، ها هو ازي وزي ازي عندي لازي عندي حيانه على بالك. كما قلت لكم ها هما هادو راه عزلتهم بوحدهم، راه خاصني نيت عطاني نشطب ليهم هنا، عطاني توسخ سبحان الله العظيم. وانا هاد المرة هاد الايامات والله الا عيانه وما كنساليش. ايوا الحمد لله، اللهم يسر يا ربي ولا تعسر. يلا المهم هادو هما الاكل ديالي. الناس اللي سولوني اش كتعطيوهم، راه تبارك الله هاد الماكلة الاخرى ديال هادوك اللي الفوق حتى هما غادي نمشي نديها لهم باذن الله تعالى. اللهم يا ربي يسر ولا تعسر، اللهم بارك وزد في ذلك يا ربي. كما قلت لكم هادو هما هاد الدجاجات ديالي بارك الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. ها هما كانوا 9 مساكن، ما عرفت دوك الايامات ملي يلاه فرقه كما قلت لكم، ما عرفت واش المش اللي جا كيجري عليه ولا ما عرفت المش الكبير ولا والله اعلم. المهم لقيتو مسكين مات هنا، زعما ما مريض ما حتى شي حاجة. كانوا 9 وبقاو دابا 8. الله يبارك لنا فيهم ان شاء الله، ويبارك لكم في مالكم وفي صحيحتكم يا ربي. شكرا. كنشكر الناس الجداد اللي كيدخلوا للقناة ديالي، قناة التفاؤل، كنقول لكم الله يرحم الوالدين وشكرا بزاف. يلا السلام عليكم، الى فيديو قادم باذن الله.